بكرة هبدأ إن شاء الله. بإذن الله يوم السبت بالظبط هبدأ الدايت. هبدأ أصلي إن شاء الله من أول بكرة، وغيره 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 بنأجله. كم مرة قلت الجملة دي لنفسك وكدبت عليها؟ أنا عايزاك تعدهم أو تعديهم، هتلاقي نفسك قلتيها كتير. لما تلاقي نفسك عايزة تعملي حاجة أو تبدأي فيها، اعرفي إن الوقت ده اللي لازم تبدأي فيه حالا. لكن هتقولي بكرة، السبت الجاي، الأسبوع الجاي، اعرفي إنك هتفضلي واقفة في نفس المكان طول عمرك. أول ما تجيلك الإشارة أو الحماسة أو التشجيع إنك تبدأي الحاجة، قومي فورا ابدأيها حتى لو بحاجة بسيطة جدا. طيب أنا عايزة أعرف ليه بيحصل كله ده، أو ليه رغم كل المحاولات وما زلت زي ما أنا مش بتغير أو بيحصل تغيير في حياتي؟ ليه لما باخد بمشي في طريق بقف في النص؟ خليني أقولك السبب فين. أول حاجة لازم تفهمي المشكلة فين بالظبط. كتير مننا بيحاول يتغير وبيحط خطط وبيجيب نوتس وبيحط أهداف، بس بعد فترة قصيرة يرجع لنفس الحاجات اللي كان بيعملها في الأول. ممكن أصلا تبدأي الصبح بحماس وبقوة وتشجيع وتقولي أنا النهاردة أحسن بكتير وإن أنا هعمل وهسوي وهتلاقوني بوم حاجة مختلفة، لكن تيجي بالليل تلاقي نفسك واقفة في نفس النقطة، وممكن ما عملتيش أي حاجة من الجدول اللي انت رسمه من الصبح، أو أصلا عملتي كام حاجة والباقي ما تكملش. طيب السؤال ليه بقى؟ الإجابة ببساطة لأنك بتحاولي تتغيري بس بطريقة غلط، مش فاهمة التغيير ده بيحصل ازاي أو تكنيك العقل ماشي ازاي عشان تمشي معاه. العقل البشري يا ماما مش مهيأ إنه يستقبل تغيير مفاجئ أو سريع، لأن يا حبيبتي العقل بتاعنا بيحب الراحة أكتر منك بالظبط. هو بيحب الراحة وبيرفض أي حاجة تخليه يطلع من المنطقة بتاعته اللي هو مرتاح فيها. يعني بالظبط زي مثلا هتكوني انت نايمة على السرير مريح وحد قالك السرير ده أحسن وأريح تعالي فيه، فانت طبعا تقولي عصفور في اليد أحسن من 10 على الشجرة. لا، أنا مرتاحة في مكاني هنا، مش عايزة أروح السرير اللي أنا مش ضامنة أرتاح فيه، مع إن فعلا السرير التاني أريح، ولكن انت خلاص متسستمة على السرير ده. فهو مش بيحب حد يقلق منطقة الراحة بتاعته، وبياخدك على قد عقلك، بيسايسك انك هتبدأي وتتشجعي وتجهزي الجدول وتحددي الأهداف وما تعمليش أي حاجة خالص. يعني هو بيرفض أي حاجة جديدة غير اللي متعود عليها نهائي، لأن التغيير بالنسبة له تهديد. علشان كده بيبدأ يقاومك حتى لو انت مقتنعة ان ده في مصلحتك أصلا، انك لازم تعملي كده علشان توصلي للنتيجة كذا. طيب احنا كده عرفنا ان اول سبب ان احنا او حددنا المشكلة ان عقلنا مش بيحب التغيير المفاجئ او السريع. طيب تاني حاجة، ان التغيير مش مجرد افعال او هدف جديد، وان التغيير ده حاجة بتبدأ الاول من جوانا احنا. يعني ايه؟ يعني انت مثلا لو شايفة نفسك حد مش منظم، مش نشيط، مش قادر يتغير او يعمل حاجة، السلوك ده هيبقى دايما متماشي مع الصورة اللي انت شايلها عن نفسك. يعني انت واخدة القناعة دي عن نفسك، فطبعا القناعة دي لما تيجي تبدأي تحطي أهداف وخطط وحاجات، القناعة دي بتشتغل عن نفسك فبرضه بتوقفك في نص الطريق. وده سبب كتير إن ناس كتير بتفشل في الموضوع التغيير ده بالذات، لأنهم مش بيبدأوا بالقناعة اللي مخليهم واقفين، القناعة اللي معطلاهم عن إنهم يتغيروا ويحدثوا تغييرات في حياتهم. ما بيبدأوش الأول يحددوا إيه اللي مانعني إني أتغير أو إيه اللي بيخليني أبدأ وما كملش، يعني يدوروا على القناعة اللي عاملة لهم المشكلة دي ويبدأوا يغيروها للأحسن. وده سبب من الناس اللي بيخليهم إنه يفشل وما يكملش، هي قناعة من القناعات الداخلية في العقل. التغيير مش إنك تعملي حاجة جديدة وخلاص، لأ، التغيير إنك تبقي الشخص اللي قادر يعمل الحاجة دي. يعني مثلا لو حد عايز يبدأ رياضة أو دايت، لو انتي حاطة في دماغك قناعة ان الدايت صعب وان انا هتحرم من الاكل واني وخدت الموضوع زي ايه، يعني تحديات قدامك صعبة، فاعرفي انك انتي مش هتكملي. اعرفي انك هتبدأي شوية وهتقفي وهتقعي وممكن ترجعي اسوأ من الاول. انما لما بتاخدي الموضوع بقناعة كويسة او بنية كويسة ان انا شخص بهتم بصحتي وان انا هبدأ اخد خطوات علشان صحتي تتحسن، مش ان انا هحرم نفسي وداخله في موضوع خناقه، لا، ان انا هاخد خطوات تخليني انا شخص بهتم بصحتي، فانا هعمل كل ما يفيد الاهتمام بصحتي. انت بتشتغلي على القناعه الاول الداخليه، علشان لما تحسني القناعه الداخليه
يعني اوريدي هتلاقي اللي بره اتغير على طول. يعني انت بدل ما تقولي ان انا هنزل هعمل دايت ورياضة، لا، انت هتقتنعي ان انا شخص بهتم بصحتي، فباكل اكل كويس، بعمل رياضة علشان جسمي يبقى نشيط ورايق. فاهمة؟ يعني انت بتسهلي الموضوع على نفسك بقناعة كويسة. دي من اول الخطوات اللي تحاولي تعمليها لما تبدأي تعملي حاجة جديدة، وما تتوقعيش ان هيحصل في يوم وليلة. التغيير محتاج خطوات صغيرة وثابتة ومستمرة. وحطي مليون خط تحت كلمة مستمرة. يعني ما تحاوليش تنطي على الهدف الكبير مرة واحدة، لان معلش وانتي بتنطي هتقعي، ومعلش برضو هتنكسر رقبتك. انا اسفة بس هو ده اللي بيحصل. ابدأي بخطوة بسيطة جدا. يعني نكمل مثال الرياضة مثلا، ما نقولش انا شخص رياضي، لا، انا شخص بيهتم بصحتي، علشان كده هاخد كل يوم 10 دقايق بس اني اتمشى، واني النهاردة هعمل مشروب كويس يخلي صحتي احسن، وهكذا على بقية الهدف. مثلا عايزة اخلي عادة القراءة عندي ثابتة في يومي، ان شاء الله النهاردة هقرا صفحة واحدة بس من الكتاب، علشان عارفة ان الكتاب ده هيزقني شوية لقدام، وهيخليني حد احسن من الاول، وهكذا بقى. التغيير مش سهل، بس ممكن انك تعمليه. الموضوع عايز منك صبر واصرار، وما تيأسيش لو لقيتي ان التغيير بطيء، اعرفي انه هيكون مستمر معاكي وهيديكي نتيجة احسن من انك تعمليه مرة واحدة وما تكمليش. وخلي دايما في تفكيرك ان كل خطوة صغيرة بتعمليها بتقربك للهدف الكبير اللي انت عايزاه، اللي هي خطوات صغيرة مثلا بتعمليها كل يوم، وفي الآخر هتحصلي على هدف كبير انك وصلت الوزن 70 كيلو أو 60 كيلو مثلا. فاهماني؟ ومش شرط قلتلك تعملي مجهود كبير علشان توصلي للهدف الكبير، لا، امشي بالراحة، ما تجريش، امشي بالراحة، وكده كده هتوصلي. بس في فرق ما بين الوصول بتعب وجهد، وما بين الوصول بتوازن واستمرارية. وانا بقولك ابدأي من دلوقتي حالا. اي حاجة تيجي في دماغك عايزة تعمليها ما تقوليش بكرة، ما تقوليش حتى بعد ساعة، قومي دلوقتي حالا اعملي حتى لو حاجة بسيطة من الحاجة اللي عايزة تعمليها. وصدقيني العقل بيحب يكمل، فهيخليكي تكمليها حتى لو مش كلها، بس هيساعدك انك تكمليها. وخليكي متأكدة ان دلوقتي هو وقت التغيير. ويا رب تكون الرسالة وصلت. ولو شايفة ان غيرك بيقع في نفس الحاجة ابعتيله الفيديو، انا واثقة انه ممكن يفرق معاه. وافتكري ان التغيير بيبدأ الاول من جوه، وبعدين خطوات خارجية. اوعي تنسي تخبطي اللايك الجميل وتشتركي في القناة، وخدي خطوات في حياتك، لان والله العمر بيعدي. باي باي. بكرة